عليكم ورحمة الله وبركاته. حيا الله المتابعين الشيف ابو عبد الله، حياكم الله وبياكم. ما شاء الله تبارك الله. هذا شحم الذبيحة، حمسناه عن زي ما شايفين. الناس اللي تسأل تقول يا ابو عبد الله انت تزيد عليها زيت. يا اخواني انا ما اسوي هذا الكشنة على البصل ويعطي نكهة في الرز الا بشحم الذبيحة، بشحم الذبيحة. ما شاء الله تبارك الله. خلوكم معانا. اليوم عندي دجاج شواية ودجاج بخاري مكبوس ودجاج مندي. خلوكم معايا. حياكم الله. طبعا يا الشيف عبد الله. حياكم الله وبياكم. ارحبوا متابعين الشيف ابو عبد الله. حياكم الله. السلام عليكم ورحمة الله. أول خطوة نسويه نضيف عليها البصل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الله. اللهم زد. يلا هات الملاص. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا الشغل. العيشة من غير كشنة بصل ما هي بعيشة. هذا الشغل المزبوط. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. وهذا الشواية هذا الشواية ما شاء الله بخلطة الشيف ابو عبد الله. يا ما شاء الله يا ما شاء الله. خلوكم معنا خطوة بخطوة. حي الله الجميع. اخوكم الشيف ابو عبد الله، حياكم الله. ما شاء الله تبارك الله. انا بعد ما كشنا وصار لون كذا. حط عليه. ما شاء الله. حط عليه. ما شاء الله. احمسها يا عبد الله. احمسها سريع. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. حط عليه. ما شاء الله. نضيف عليها المويه. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك. اللهم زد وبارك. ما شاء الله تبارك الله. نضيف الرز. بسم الله الرحمن الرحيم. قدام. ما شاء الله تبارك الله. الرز كامل. ما شاء الله تبارك الله. الحب القصير. الحب القصير. حرك. ما شاء الله تبارك الله. يا سلام. اللهم زد وبارك. ما شاء الله تبارك الله. بسم الله. نضيف عليها الفلفل الرومي والفلفل الحار. ما شاء الله تبارك الله. وعندي الجزر هنا. بسم الله. ما شاء الله تبارك الله. يلا حرك. اللهم زد وبارك. ما شاء الله. شوفوا كيف يا الربع. شيء ابو عبد الله. هذا المندي تشوفون الشحم كيف حمسناه لين طلع الدسم. هذا المندي نكهة وطعم لا يفوتكم يا متابعيني. فحيا الله الجميع. يا مرحبا. حياكم الله. ما شاء الله تبارك الله. هذا المندي. هيا يا ولد. ارفع. يا هذا حفرة المندي. ما شاء الله. عدل زين. ما شاء الله تبارك الله. كيف يطبخ. ما شاء الله تبارك الله. حط فوقها الدجاج الآن. سريع يا ولد. ما شاء الله تبارك الله. هذا المندي لا يفوتكم المندي. طعم ونكهة. اللهم زد وبارك. ما شاء الله تبارك الله. هات الدجاج الثاني. هات. طبعا طبقتين الدجاج خليناها طبقتين لا يفوتكم يا متابعين. ما شاء الله على طبعا هذه الطبقة الثانية. ما شاء الله تبارك الله. على ريحة الحطب. النكهة في الدجاج وفي الرز. الحطب. على ريحة الحطب. ما شاء الله. خالد منك قدام. بس يا اخي بس. ممتاز. مندي جمري على السواء. اللهم
اللهم زد وبارك. لا يفوت، يلا خطوه. ما شاء الله تبارك الله. هذا المندي اللهم زد وبارك، مقمر وشغل مزبوط. يلا يلا طلعوا، يلا يلا يلا. ما شاء الله تبارك الله. هذا الطبقة الأولى وهذا الطبقة الثانية. لا يفوتكم يا متابع، لا يفوتكم المندي، والله شغل على وصول. ما شاء الله تبارك الله. هذا المندي، هذا المندي اللهم زد وبارك. ما شاء الله تبارك الله. هذا المندي، هذا المندي اللهم زد وبارك. ما شاء الله تبارك الله. شرفني ركان الشبل ركان مع الشيف عبد الله. وش تقولون المتابعين؟ اخوكم حياكم الله. ايوه قول حيا. ايوه حي. الله حياكم الله. يا مرحبا يا ركان، يا مرحبا، شرفتني والله. الله يحييك. تعرف هذا من هو؟ هذا الشيف عبد الله. هذا شفته في السناب. اقول حياكم الله. حياكم الله. الله يحفظك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرفني الشبل نايف. حياك الله يا نايف. قل كيف حالك؟ كيف الحال؟ أنت طيب؟ قل حياكم الله كذا كذا. قل حياكم بيدك كذا. قول يلا، قل بيدك كذا. ايوه حياكم الله. حياك الله. كيف حالك؟ انت طيبة؟ ها؟ تعالي تعالي. كيف حالك؟ طيبة؟ طيبة الحمد لله. قول الحمد لله. يا ربي تحفظها وتصلحها. ما شاء الله ما شاء الله. قول كذا حياكم الله.